انت جاهز؟ انت جاهز؟ خد بقى. انت جاهز؟ اه. بس انا مش جاهزة. ليه؟ بص، انا جايبه لك هدية هنا. ماشي. هدية انت كان نفسك فيها. ايوه، ايه بقى؟ ساعة؟ ايه؟ ساعة؟ ساعة. ايه يا حبيبي؟ ليه بجد؟ افتحها ولا تفتحها؟ تعالى افتحها. مالك يا رب؟ استنى. 3 2 1 افتحها. بس افتحها بالراحة. ايه ده؟ مش فاهم. مش فاهم ازاي. يعني ده حمل، يعني ده حمل؟ ده بتاعك؟ والله العظيم اقسم بالله بتاعك؟ يعني انت حامل؟ ده بتاعي والله، بتاعي لسه عاملاه حالا. ده ازاي؟ امال الدكتور كان بيقول لنا في تكيسات وحاجات ليه؟ مش عارفة.